ندخل انا. هم في يعطيهم الصحة. درك وين نكملوا يعطيهم الصحة. يديروا الساندويتش تاعهم. هايل هايل اخويا، جيبوا لهم الماكلة هادو، جيبوا لهم الماكلة. لما شوف سيدي والي، يعني chaque week-end نجي نطل هنا، يعني درك كنت في la piscine وجيت لهنا. هو راه دايما وبعثت لك. c'est un beau stade. هم قاعد يدير له في يتراسي فيه، هاك تشوف فيه درك يكمل العشية يتراسي كامل هنا. bien، هذيك من اللي كانوا هذوك. هم بداو. ولا بداو انتم؟ لا. لا، هذوك ملاصقين سيد الوالي. لا، c'est des autocollants لاصقين الماتش تاع la Tanzanie. ما تخليش الناس يدخلوا. لا، ما يخش حتى واحد سيد الوالي. راني سيد الوالي يومي كل صباح ندير la vidéo تاع الخدامة ونبعثها لمدير الشباب والرياضة، وهو راه قاعد يبعثها لي، واني درت تقرير مفصل، درت تقرير مفصل وبعثته له. يعطيكم الصحة، خرجوا les repas. هادو كيما c'est le même groupe، c'est le même. شوف سيدي الوالي. هذا c'est l'hygiène. هذا l'hygiène، c'est فيه ال gazon. هذا naturel من تحت synthétique، شتي synthétique هذا سيد الوالي، هذا راه من تحت. فوق. هو c'est un support le synthétique. وغارسين فيه le gazon naturel. نهار اللي